انا هبوظ اللعبه دلوقتي. هنكملها بقى عشان ما نرجعش من اول. هنكملها بقى بالهوا ونو. لا انت راجع بقى بالهوا ونو. انت الاساس بقى يا دين، انت الاساس يا لا يا الله.
هاوينا لا مش عارف واقف عامل الدور ما طلعش انا مش عارف ازاي الدكتور ده بصراحة اكتر حد لازم يقول كلام بالراحه مش عارف ليه مع السلامه مع السلامه يلا نعمل ايه؟ ابدا من تاني.